عليكم، مرحبا بكم في قناتكم فوكور شي فو، القناة التعليمية. دونك الا كنتو كتفرجوا في هاد لا فيديو راكم اختاريتو اونتيغون تخدموا عليها في ليكزامان ريجيونال 2020 ان شاء الله. وغادي نحاول نخدم معكم لي زيكزامان ريجيونو باش تمرنوا اكثر. اليوم غنخدموا على ليكزامان ريجيونال نيميرو 2. الا بغيتو رقم واحد راه كاين في القناه تقدروا ترجعوا ليه، مي اول حاجه غنبداو بها هي لو تكست نقراوه. Ismène. Écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit, je suis l'aîné. Je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondéré. Je réfléchis. Antigone. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Ismène. Si, Antigone. D'abord, c'est horrible, bien sûr, et j'ai pitié moi aussi de mon frère, mais je comprends un peu notre oncle. Antigone. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Ismène. Il est le roi, il faut qu'il donne l'exemple. Antigone. Moi, je ne suis pas le roi, il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise, et puis on la met dans un coin ou dans un trou. Et c'est bien fait pour elle, elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Ismène. Allez, allez. Tes sourcils joints, ton regard droit devant toi et te voilà lancé sans écouter personne. Écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Antigone. Je ne veux pas avoir raison. Ismène. Essaye de comprendre au moins. Antigone. Comprendre, vous n'avez que ce mot-là dans la bouche. Tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau, à la belle et fuyante eau froide parce que cela mouille les dalles. À la terre parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'on ne doit pas manger tout à la fois. Donner tout ce qu'on a dans ses poches aux mendiants qu'on rencontre. Courir, courir dans le vent jusqu'à ce qu'on tombe par terre. Et boire quand on a chaud et se baigner quand il est trop tôt ou trop tard, mais pas juste quand on en a envie. Comprendre, toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Elle achève doucement. Si je deviens vieille, mais pas maintenant. Ismène, il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi et ils pensent tous comme lui dans la ville. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Antigone, je ne t'écoute pas. Et c'est comme ça que s'achève notre texte. كيسالي هذا le texte وغنبداو نشوفوا les questions اللي عندنا ونحاولوا نجاوبوا عليهم واحد بواحد. وغنبداو مع السؤال الاول اللي هو recopie et complète le tableau suivant. عطاوكم على شكل جدول غادي تجاوبوا يعني تملئوا الفراغات، سينو بحال هكا الا كان عندنا في السطر راه كنجاوب وحده كل سؤال بوحدو. دونك لو نون دو لوتور، الاسم ديال الكاتب، تيتر دو لوفر، اسم ولا العنوان ديال الروايه، جانغ ليتيرير اللي هو النوع الادبي، اني دو لا بروميير بريزونطاسيون، العام اللي تعرضت فيه هذه الروايه لاول مره. دونك ندوزو الاجوبه. نون دو لوتور هو جان انوي، وبيان سور خصكم تعرفوا لا دات دو نيسونس ديالو، لا دات دو ديسي والمعلومات عليه خفاف. Titre de l'œuvre Antigone, genre littéraire, tragédie moderne, année de la première présentation 1944. ندوزو للسؤال الثاني اللي هو situe le passage dans l'œuvre dont il est extrait. ديما هذا السؤال كيتعطى لكم، يعني خصنا نكون قاري لوفغ وكنعرف نقول ولا نيدونتيفي هذا لو باساج فينا بلاصه كاين بالضبط، ونعرف الاحداث الرئيسيه اللي عندي في لوفغ. مثلا حنا في الاول ديال القصه الحدث الرئيسي اللي عندنا هو ان أنتيغون حاولت انها تغطي الجسد ديال خوها وتدفنه. دونك هذا باين، هذا هو الجواب اللي غادي يكون عندكم. ce passage vient juste après la première tentative، من بعد المحاولة الأولى ديال أنتيغون d'enterrer son frère Polynice. Ce passage vient juste après la première tentative. قلنا la première tentative حيت كاينة une deuxième tentative من بعد في القصة. d'accord. donc هذا هو الجواب اللي نقدروا نعطيوه. La troisième question. D'après votre connaissance de l'œuvre, recopier et relier par une flèche. غادي تنقلوا وغادي ديروا أصل بخط
chaque indication de la colonne A. دوك المعلومات اللي عندي في الخانة A غادي نربطوهم بالمعلومات اللي كاينين في الخانة B وحسب صحة المعلومة. داكوغ؟ إلا ممكن تديروا بوز وتقراو مزيان هاد لي فراز وتجاوبوا في الوسط بما نعطيكم دابا الإجابة ونشرح لكم. باش نجاوبوا اول حاجه خصنا نفهموا بعدا هاد الجمل ونكونوا ضابطينهم وبيان سور كنتو قريتوا ليستوار وفاهمينها مزيان. غنبدا نشرح لكم هو الاول هاد الجمل اللي عندنا الخمسه نفهموهم باش نقدروا نربطوهم بالعناوين اللي كاينين عندنا في الخانه A. Donc dans la case B, vous avez déjà la première phrase. Éthéocle a refusé de céder le pouvoir. شكون هو Éthéocle؟ Éthéocle هو خو أنتيغون. داكوغ؟ هو الاول اللي كان عنده داك الحكم في داك العام فاش حكم. جا العام الثاني ما بغاش يتنازل على الحكم. داكوغ؟ الجمله الثانيه لي فرير سو سون انترتوي. الاخوان ولا الاخوان دابزوا بيناتهم وتقاتلوا. واحد قتل الاخر. الجمله الثالثه Éthéocle a été le premier à régner pendant une année. واش بصح هاد Éthéocle اللي هو خو أنتيغون هو الاول اللي كان عنده الحكم مده عام؟ فعلا هو الاول. دونك حد الان الاجوبه كلهم هادو راه صحاح. ils sont tous les deux plutôt ils sont tous les deux fils d'Oedipe. واش هاد جوج علاش اللي غنهضروا عليهم راه هما خوت بجوج ولاد أوديب. داكوغ؟ ils devaient régner sur Thèbes un an chacun. فعلا هما اتفقوا انهم كل عام واحد يشد الحكم. فاش جات نوبه بولينيس إيتيوكل رفض انه يتنازل على الحكم وهذا هو السبب اللي خلاهم انهم يتقاتلوا. دونك الا فهمنا هذه الفكره نقدروا نجاوبوا على هاد لو طابلو فاسيلمون. دونك الاول عندنا ا إيتيوكل اي بولينيس. هاد جوج فينا هما لي فراز اللي كنهضروا على هادو بجوج. دونك لي ريبونس غيكونوا هكا. غادي نربطوها بلا فراز الرابعه. علاش؟ حيتاش إيتيوكل اي بولينيس هما فعلا ولاد أوديب. دونك ils sont tous les deux fils d'Oedipe. B accord entre les deux frères. شنو هو الاتفاق اللي كان بين هاد جوج الخوت؟ عندنا لا فراز نيميرو 5 ils devaient régner sur Thèbes un an chacun. كان كل واحد فيهم خصو يحكم واحد العام ومن بعد يجي الاخر. دونك سي غنربطوها اللي هي اوريجين دو كونفلي الاصل ديال الخلاف غادي نربطوها مع لا فراز نيميرو 1. علاش؟ حيت الخلاف امتى بدا؟ فاش إيتيوكل ما بغاش يسيدي لو بوفوار ما بغاش يتنازل على الحكم. و دي غادي تكون هي شنو هما المخلفات ديال هذا الخلاف. لي كونسيكونس هو انهم تقاتلوا في الاخر وهو غنربطوهم بلا فراز نيميرو 2 لي فرير سو سون انترتوي. غتبقى لنا لا فراز 3 اللي هي إيتيوكل a été le premier à régner pendant une année. بصح هو الاول اللي كان بدا الحكم ولكن ما عندهاش معايش غنربطوها. دونك غنخليوها كما هي ما غاديش نربطوها مع حتى شي حاجه. غندوزو السؤال الرابع اللي هو إسمان افيز سا سور. بعدا هو الاول نفهموا هذاك لو مو افيز يعني لافيرتي يعني كتحذرها كتقول لها. إسمان افيز سا سور moi je suis plus pondéré. انا جو سوي بلو بونديري. حنا شكون كيهمنا هذيك بونديري شنو المعنى ديالها في الجمله؟ داكوغ؟ الوغ عندنا الجمله الاولى المعنى ديالها moi je suis plus intelligente. انا اكثر ذكاء. الجمله بي هي moi je suis plus hésitante. انا اكثر ترددا. سي moi je suis plus prudente. انا اكثر حذرا. دي moi je suis plus courageuse. انا اكثر شجاعه. دونك هاد لا فراز اللي عندنا اللي هي moi je suis plus pondéré شنو المعنى ديالها في نظركم؟ الجواب هو لا فراز سي. الجمله سي moi je suis plus prudente يعني إسمان كتقول لختها je suis plus pondéré يعني انا اكثر حذرا منك. D'accord, passons à la question numéro 5. السؤال الخامس relevez 4 arguments utilisés par Ismène pour convaincre sa sœur. من هذاك النص اللي عطاوكم غتخرجوا منه 4 ديال الحجج اللي استعملتهم إسمène باش تقنع الاخت ديالها. من انطلاقا من النص غادي نجبدوا هاد لي فراز. الجمله الاولى هي جو سوي لاني. انا هي اللي كبر منك.
الحجة الثانية ولا l'argument اللي استعملات اسمين هو je réfléchis plus que toi كنفكر أكثر منك. moi je suis plus pondéré أنا أكثر حذرا منك. j'ai pitié moi aussi de mon frère mais je comprends un peu notre oncle حتى أنا بقى فيا خويا ولكن كنتفهم العم ديالنا علاش دار هكا. il est le roi il faut qu'il donne l'exemple هو الملك وخصو يعطي يكون هو النموذج ديال البلده تاعب. داكوغ ندوزو للسؤال رقم 6. Que traduit l'emploi dominant de la négation dans les répliques d'Antigone؟ قال لك اشنو كيترجم لينا داك الاستعمال طاغي ديال لا نيغاسيون النفي dans les répliques d'Antigone في الجمل ديال أنتيغون. Bien sûr فاش أنتيغون كتبقى كتنفي كل مرة كتقولها je ne veux pas comprendre je ne dois pas comprendre je ne suis pas un roi كتبقى تنفي يعني كتبغي توصل واحد الفكرة لختها أنها ما غاديش تراجع على الفكرة ديالها. donc l'emploi de la négation traduit la détermination كتبين أنها ما غاديش تراجع وأنها مصرة elle est déterminée et la volonté d'Antigone يعني والإرادة ديال أنتيغون باللي هي غادي تمشي تكمل هذاك المشروع اللي دايره في راسها والفكرة ديالها وأنها كترفض تماما les arguments ديال اختها. donc elle rejette les arguments de sa sœur. L'emploi de la négation traduit la détermination et la volonté d'Antigone de réaliser son projet et de rejeter les arguments de sa sœur. Passons à la question 7. Transformer au discours indirect. Le discours indirect راه ماشي صعيب يعني خصكم غير تحفظوا داك الجدول اللي فيه لي طون باش ما تلفوش. d'accord donc transformer au discours indirect Antigone a répondu je comprendrai quand je serai vieille. حاولوا ديروا محاولة ديالكم بما عطاكم الإجابة. أول حاجة كنشوفوها عندنا لي دو بوين خصنا نحولهم لكو. داكوغ وديك جو غادي تحول لإيل ولا ال على حسب على شكون اللي هضر. دابا هاد جو تعود على من؟ على أنتيغون دونك ديك جو غادي تولي ال. داكوغ كون كان عندي هنا مذكر غادي نقول إيل. دابا غادي نشوفوا لو فيرب اللي عندنا في لا فراز جو كومبروندري. هاد لو فيرب عندنا لو طون ديالو هو لو فيتور. اول حاجه كنمشي كنتفكر هذاك لو طابلو اللي عندي لو طابلو ديال لو ديسكور ديريكت و انديريكت تاع لي طون فيربو. عندنا لو فيتور سامبل كيتحول لو كونديسيونيل بريزون دونك غنحولو لو كونديسيونيل بريزون و لا تيرمينيزون غادي تكون عندي هي ا اي تي. d'accord donc Antigone a répondu qu'elle comprendrait quand هنا تاني رجعنا للجو قلنا جو غتحول لال حيت ال تعود على انتيغون دونك ال وديما لو فيتور تاني غنحولوه للكونديسيونيل بريزون دونك غادي نقولوا Antigone a répondu qu'elle comprendrait quand elle serait vieille. Question numéro 8. هاد لا كيسيون اللي جينيرال دونك على لوفر كيشوفوك واش نتا قريتي لوفر فاهم القصه باش بدات وباش سالات. دونك دو كيل مانيير أنتيغون sera-t-elle morte à la fin de l'œuvre؟ كيفاش غادي تموت أنتيغون؟ الجواب واضح اللي هو أنتيغون يعني elle a été condamnée à mort. عم ديالها حكم عليها انها تموت وانهم يلوحوها في واحد الحفره دونك elle était enterrée vive دفنوها وهي حيه في واحد الحفره dans le tombeau de l'Abdacide plutôt que de mourir de faim. بلاصه ما تموت بالجوع نورمالمون elle préfère se pendre. فضلت انها تشنق راسها بواحد الحبل وتموت دغيا دونك انتحرات. داكوغ هذه هي الاجابه الاولى ونعطيكم واحد الطريقه اللي هي بسيطه تقدروا تعقلوا عليها اكثر. Plus facilement on peut dire Antigone va se pendre dans le trou où elle a été jetée. Antigone غادي تشنق راسها في الحفره اللي تلاحت فيها. داكوغ ولا نقدروا نقولوا Antigone va se suicider غادي تنتحر après avoir été jetée من بعد ما تلاحت dans un trou في واحد الحفره. دونك ليكم الاختيار نتوما التعبير اللي كيجيكم بسيط هو اللي تستعملوا ما تحاولوش تعقدوا راسكم وحاولوا ما امكن لي فوت دورتوغراف يكونوا قلال. السؤال التاسع
الاسئله الاخرين ديما 9 و10 غالبا راه تيكون فيهم يعني السؤال على الراي ديالك الشخصي. دونك partagez-vous ce point de vue d'Antigone. قالك واش نتا ولا انت مع الراي ديال او وجهه النظر ديال أنتيغون. فاش كتقول il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. كاين شي مرات ما كيخصناش نفكروا بزاف. بمعنى يعني لي ديسيزيون اللي كناخذوهم ولا الحوايج اللي كيتفرضوا علينا بعض المرات واش نفكروا بزاف ولا لا، ولا اون ترانش دغيا صافي ناخذوا الموقف ديالنا وما نفكروش بزاف حيت يقدر نتراجعوا. دونك تعطوهم الجواب ديالكم في جملتين هما حددوا لكم ويكون فيهم التعليل جوستيفيي فوتر ريبونس اون دو فراز. الحاله كتبقى كل واحد والقناعات ديالو. كتحط راسك مثلا بلاصه أنتيغون في الحاله اللي كانت هي فيها، واش حتى انت غادي تقدر دير نفس الحاجه ولا لا، واش هتاخذ نفس القرارات. دونك كل واحد كي قلت لكم والقناعات ديالو. مي هذا المثال تقدر تكون معاه ولا ضده. غنقراه لكم اكزامبل. وي جابروف سيت افيرماسيون. المهم هو غادي تقول وي انايا يعني جابروف سيت افيرماسيون يعني انا مع هذه الفكره، مع هذا الراي ديال أنتيغون كار دون سيغتين سيتوياسيون. حيت هذه كار كتبين انها تدير بها la justification. Pourquoi? Car dans certaines situations, في بعض المواقف il faut avoir l'esprit d'initiative. خص يكون عندي داك روح المبادرة et prendre rapidement une décision. كي قلت لكم تقدروا زعما tout simplement تكتبوا oui je suis du même avis qu'Antigone ولا تقولوا je partage son opinion. يعني على حسب نتوما كي كتبان لكم الجمله بسيطه. كار ضروري دي كار باش تعطي لا جوستيفيكاسيون ديالك. سينو الا كنتي ضد غادي تقول نون جو نو سوي با دو ميم افي كونتيغون كار وتعطي التعليل ديالك. او لا نون جو نو بارطاج با لوبينيون دانتيغون. ولكن كاينه اجابه اخرى اللي تقدر تكون حتى هي اجابه صحيحه. مثلا انا الراي ديالي هو غادي نقدر نقول لهم بيرسونيلمون شخصيا دي فوا جو ريفليشي بوكو. بعض المرات كنفكر بزاف قبل ما ناخذ قرار. دوطر جو ترانش اي جو برون دي ديسيزيون. كنترونشي يعني صافي كناخذ القرار في ساعه وبسرعه. هادشي شكون اللي كيتحكم ليا فيه؟ هو مون ايتا دام. الحاله النفسيه ديالي هي اللي كتحكم ليا في الطريقه واش نقرر بسرعه ولا لا. وحتى الظروف اللي كتكون يعني في جات معاهم هذيك القرار حتى هما تيقدروا ياثروا علينا. دونك هادو هما الاجابات كي قلت لكم كتبقى اجابات شخصيه. خصك تعرف كيفاش تكتبها وتحاول ما ديرش اخطاء كي قلت لكم. السؤال العاشر كي قلت لكم حتى هو غادي يكون كيعتمد على رايك الشخصي. الوغ دابري فو في نظرك انت laquelle des deux sœurs a le plus raison. شكون فيهم اللي عندها صح اكثر؟ شكون في نظرك نتايا؟ غتجاوب دائما في دو فراز، في جملتين. اول حاجه اللي خصكم ما تنساوهاش هي ما قالوا لك دابري فو. دونك انت غادي تجاوب بنفس الطريقه دابري موا. Donc, d'après moi, Ismène a plus raison que sa sœur, car elle se montre plus réaliste en avançant des arguments qui paraissent logiques. هنا كنقولوا باللي في نظري ان إسمين هي اللي عندها الصح اكثر من اختها. حينتاش ديك كار هي كي قلت لكم لا جوستيفيكاسيون كار elle se montre plus réaliste حيت كتبان انها اكثر واقعيه وانها كتعتمد على الحجج، على لي زارغومون كي باريس لوجيك. هذوك الحجج اللي قالت تيبانوا منطقيين. العم ديالها هو الملك، هو اللي كيحكم، هو اللي قوي، عنده اسباب ديالو. دونك هادشي كيخليها تبان لينا انها اكثر واقعيه من أنتيغون. هنايا كنساليو ليكزامان ريجيونال نيميرو 2 ونتمنى انني ساعدتكم ونتمنى لكم حظ سعيد في الامتحان ديالكم. احتاجتوا شي حاجه، عندكم شي اسئله تقدروا تخليوهم ليا في لي كومونتير
والله يعاونكم ان شاء الله، وتتجاوزوا ان شاء الله هذا الامتحان وتجيبوا نقاط كتفرح ان شاء الله.